السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تشوفوا معايا في هذه الحلقة كيفاش غادي نديرو زريبيه على شكل gazon. غادي نستعمل هذا اللون الاخضر على هاد الخنشه اللي قلبتها على الوجه الثاني، قلبتها درت اللوان ديالها لداخل. المهم غنخدمو على هاد الجهة، تبعوا معايا الطريقة، نبداو على بركة الله. ندخلو الخنشه تحت الماكينة. انا كنبدا من هاد الجهة وكنخلي الخنشه في هاد الجهة على حساب التصوير، دخلتها هكا باش تبان لكم الخدمة. نبداو غادي نقطعو الخنشه القفه، هذه قفة ولا خنشه تكون خضراء، كتجيبوها بهذا اللوين الخضر. حتى لا بغيتو تزوقوا ديروا وريضات، تبعوا معايا الطريقة راه غادي تفهموا كيفاش لو بغيتو ديروا وريضات. نحلوا القفه باش نبداو نخدموا منها. دابا غنسربوا هذا الخيط، خيط تاع بلاستيك اللي من القفه. هاد الفكرة جاتني قلت نتشارك معاكم. غادي نوريكم الشانطيو الاول كيفاش تخدموا. دابا نحسبوهم، نبداو نسربو. نسيت انا في الاول ما حسبتش، حسبوا شحال من خويط: 3 6 10، هذا 14 خيط عندنا. درت 14 خيط مثلا. غديرو كنثنيو بحال هكا، كنديرو على صبيعاتنا نثنيو الثني هكا، نثنيو هكا ونواصلوهم. نثنيو هكا، نديرو الثني هكا، ولا نديرو على 3 الصباع، نديرو غير 3 الصباع بحال هكا، نلوي عليهم 1 2، صافي جات مع 3 الصباع. صافي ديرو غير 3 الصباعات. صافي كنلوي هاد اللويه، كنجرب بحال هكا. الطريقة راه ساهله. شدو خويط من هنا باش يحبس لينا هاد، باش هاد الخويطات ما يتسدوروش لينا. نسربو نديرو هكا، نجمعو هادو هكا. الطريقة راه ساهله، راه ما كتاخذش الوقت بزاف، راه غير في البديه اللي باقي ما عمرو خدمهم. يمكن لكم تخيطوها حتى بليبره ديال اليد. ونخيطو هكا. نعاود نزيدو ثاني ونبقاو غادي نستمر هكا حتى كتكمل لنا الخنشه ديالنا. انا غادي نوريكم غير واحد شوية، نوريكم غير الشكل كيفاش كتجي، وانتم تديروا الخنشه كاملة وتخدموا وديروا التشكيلات وديروا وريضات بالاحمر، طراسيو هنايا البلايصات اللي غتعمروهم بالحمار بالصفار. المهم الذوق اللي عجبكم. انا نوريكم غير الشانطيو دابا. سالينا 14 خيط اللي درنا. دائما نبقاو نديرو نفس العبار اللي درنا في الاول، نبقاو ديما نديرو 14 خيط مثلا كما درت انا. معنا كنصور كنزرب بشوية عليكم باش تجيكم الخدمة متقونه. صافي كنستمروا بهذه الطريقة اللي كشفتوا راهي ساهله. نقادوهم حتى نكملوا الزريبيه ديالنا بشكل الكازو، وهذيك الساعة ثاني نقصوا ولا كاين شي زوائد. شفتوا الطريقة راهي ساهله وزوينه في نفس الوقت، كتعطي نتيجة ديال هاد الزريبيه اللي غادي نصنعو من داك اللوي، غير هكا باش ما يتسربوش لينا الخيوط يهربوا لينا من ايدنا. كما هادو ديال البلاستيك كيهربوا من الايد. قلت لكم حتى تخدموها وتكملوها وكتنقصوا داكشي الزائد. دابا انا كنخيط، بغيتو دوزو غير دوزه وحده راه ما كتسرش. بغيت ديروا لا ريطنا هكا تمشيو تجيو عليها تزيروا مزيان، من الاحسن ديروا لا ريطنا باش تزير مزيان. شفتوا تبارك الله الشكيل راه بدا كيبان. شتي راه هما كيهربوا من اليد هاد صافي. نبقاو نستمر من نفس الطريقة حتى كنكملوا الزريبيه ديالنا اللي من الكازو. غادي نقطع الجهة اللي نقطعو من هاد الجهة، انا نسيت كيف غادي نقطع من هنا. ها كنزرب غادي نرجع نجيب لكم من نجيب من هاد الجهة من هنا باش نعرض لكم شوية تشوفوا التشكيلة. دابا انا رجعت غير بغيت باش نوريكم العرض ديالها ملي غتعرض كي غتولي. غنزيد معكم واحد شوية. دابا مثلا كملنا هاد السطر كامل، مثلا غنتمو جايبين السطر الثاني بحال هكا، غنحطوه نبعدو واحد شوي، نخليو واحد سنتيم مثلا، سنتيم ما بين هاد الربطات البلاستيكيه. صافي، ونبدا ثاني نفس الخدمه اللي كنت كندير في الاول، حتى هاد la rythme اللي قلت لكم بغيتو ما ديروهاش راه ما ديروهاش، دوزو غير دوزه وحده، ولا بغيتو تزيرو مزيان ماشي مشكل، ديروا la rythme بحال هكا، نبقاو غاديين بحيده بحيده غير بشويه، نقطه بنقطه تيحمل الواد شويه. شفتوا تبارك الله بقى يلاه غير شويه تبارك الله، بحال الشكل ديال ال gazon. صافي، الجهه الثانيه حتى هي بنفس الطريقه، مثلا كتبقاو غادي بنفس الطريقه حتى كتكملوا الزريبيه ديالكم اللي من ال gazon. دائما كنديرو خويط هكا باش ما ينزلقوش لينا الخيوطه من ايدينا. نقادو هكايا. كيبغيو تشدوهم راه كيهربوا من يدك. صافي، ونستمروا بنفس الطريقة. صافي، ديروا هاد الطريقه ديال ثلاثه الصبيعات راه جات زوينه كما شفتوا. حتى انا بغيت ندير صباعي ب4، الساعه جات الطريقه ديال 3 الصباع احسن. صافي، وكنستمروا بهذه الطريقه، كنكملوا صف بصف حتى كنكملوا الخنشه ديالنا كامله. غنوريكم تشوفوا التشكيله. دابا تشوفوا معايا التشكيلة ديال ال gazon، الزريبيه بال gazon، شكل ال gazon. شوفوا تبارك الله جات متقونه، الخنشه ما غتبانش منها الا خدمتوها كامله. غتبقاو دوزو بالصف بالصف، من الراس من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، غتبقاو غاديين صف بصف حتى كتكملوها كامله. كتخليو الفرق، شوف شحال ديال الفرق، كتخليو غير هاد شوية هكا، مثلا سنتيم، كتخليو سنتيم ما بين الصف والصف ملي غتبداو تخدموا. دابا انا عطيتكم غير هذا l'échantillon وتخدموا بحالو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.